انا ماذا بينا وسوينا وهذيك الهلا. لا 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 لا. يا ولد الله. السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافيه. غبرت عليكم بزاف بزاف ورجعت، رجعت بالطاقة الايجابيه. غبرت لانني كنت كل طاقة سلبية والمرض والعيا، راكم عارفين. قلت الا ما كنتش مجدده الطاقة بطبيعة الحال ما غاديش نرجع. المهم، فيديو جديد ان شاء الله. انا اليوم في البرنوسي، جيت خصيصا عند عبد الحق، داير اليوم الافتتاح ديالو ديال المحل، فقلت نصور لكم المحل ديالو الجديد فين جا. هو جا قريب للمسجد ديال طارق. الناس ديال البرنوسي راه عارفين المسجد ديال طارق فين كاين. المهم، انا عطيتكم ال repère بالضبط، قريب المسجد ديال طارق. انا غادي نخلي لكم واحد القطع فين بالضبط وغادي تشوفوا ان شاء الله. المحل عنده داكشي غزال، راكم عارفين. عبد الحق راه كيدير la livraison داخل وخارج المغرب بطبيعة الحال. المهم، اللي خصاتو شي حاجة دائما غنخلي لكم الرقم ديالو للتواصل في الواتساب، وراه كيجاوب وبزاف ديال الاخوات صيفط لهم والحمد لله. المهم، اللي يحشمنا معاه ومعاكم. ها انتم النعت اللي غادي نعطيكم دابا. انا en face معايا نيشان، يعني هذه هي القصريه ديال البرنوسي، لتحت نيشان كاين المسجد ديال الطريق، وهذاك الشارع اللي طالع الشارع الرئيسي اللي دايز فيه الترام ديال البرنوسي. انتم كتشوفوا، كتعطيو ظهركم للترام وكتطلعوا في الطلعة ديال القصريه، راه نيشان هو en face. انت طالعه تتوصلي لل fin ديال ال secteur، كتلقاي المحل ديال عبد الحق. خويا عبد الحق، مرحبا بينا عندك بعدا. السلام سي كريم. واخا دخلت بلا سير. مزيان، مرحبا بكم. الله يحفظك اخويا. افتتاح المحل الجديد ديالنا، مرحبا بكم. الناس اللي كيتبعوا القناة ديال كريمه، الناس اللي متبعينا دائما ويعطونا جديد، مرحبا بكم في المحل ديالكم الجديد اللي في البرنوسي بالضبط، المحل الثاني من بعد الاول ان شاء الله اللي غيكون ديال الحفلات. ان شاء الله اللي غيكون فيه افتتاح، ان شاء الله اللي غتحضر ليه كريمة حتى هو ان شاء الله قريب العاجل. في هذا الشهر هذا ان شاء الله غيكون افتتاح ديال المحل ديال الحفلات، ومرحبا بكم من جديد. المحل ديالكم تحولنا لهذا المحل الكبير شوية على قبل الاتساع، على قبل الانسان الاحتكاكات وداك الشيء، باش يبقى اتساع شوية في المحل، هادشي علاش تحولنا لهذا المحل هذا. مرحبا بكم. الله يحفظك اخويا، الله يسر الامور. الله يكبر بك سي كريم. المهم، وكما كتعرفوا، المحلات اللي كيتباع فيهم لوازم او مستلزمات الحلويات، راكي كتدخلي اللي كيتباع فيهم كما قلت لكم، يعني اللي كيكونوا خاصين بمستلزمات الحلويات، كتدخلي راكي كلشي كتلقيه. انا كنهضر مع الاخوات الحلويات اللي كتشد les commandes، سواء صغيرة سواء كبيره، وحتى الاخوات اللي مهتمين بال cake design او اللي عندهم شغف في هذا ال domaine ديال ال cake design، راه عنده كلشي، سواء les produits باش تخدمي، سواء ال matériel باش تخدمي. اي حاجة طلبتيها عليها او لا حتى لما كانتش في المحل وكومونديتيها ليه، راه كيجيبها لك. وكذلك الناس اللي ما كاينينش في كازا، المهم هنايا انا راه كنهضر على الناس خاصة اللي ساكنين في كازا والنواحي، راه تقدري، يعني ال transport دابا راه موجود، فين ما مشيتي راكي كتلقاي ال transport اللي غيديك للبرنوصي، سواء كان train، سواء كان هكا ترام، سواء طاكسيات. الناس اللي خارج المدينه، كما قلت لكم، غادي نخلي لكم الرقم ديالو في la barre d'infos باش تواصلوا معاه، اولا انا غنقدر نكتبو هنا غير هنا في الجنيب باش تواصلوا معاه. كما قلت لكم، راه كيدير التوصيل داخل المغرب كذلك وخارج المغرب. اي حاجه، كما قلت لكم الاخوات، اي حاجة بغيتوها راه كتلقاوها عنده. وغادي نعاود نقولها لكم، حتى اللي ما كايناش في المحل وكومونديتيها، راه اكيد غادي يجيبها لك. المهم، التعامل ديالو الله يعمرها دار. بالنسبة للاثمنه، هو انا راه ما كنذكرش الاثمنه في الفيديو، ذلك احتراما لخصوصيه الناس ديال المحل، سواء عبد الحق، سواء هناء اللي كنت مشيت عندها، سواء، المهم هما كل واحد كيبغي يحتفظ بالخصوصيه ديالو. الناس اللي كنت قريت في les commentaires وكانوا كيقولوا بانه راه كيقول اثمنه خياليه، ما تنساوش الاخوات انه راه كلشي تزاد، راه كاينه زيادة في الاسعار. فين ما مشيتي كتلقاي زيادة في الاسعار، وكيكون ال décalage ما بين محل ومحل، ماشي حيت محل كيغلي على محل اولا محل كينقص على محل، هذاك الشيء كيبقى على حسب la qualité ديال السلعة وكل واحد وبطبيعة الحال. المهم هذاك الشيء كيبقى كما قلت لكم في الاول خصوصية ديال الناس ديال المحلات. انا كنوريكم، كنهضر معكم في نفس الوقت كنوريكم، حيت درت جولة كاملة على المحل، حيدت الصوت الاصلي لحقاش كانت الموسيقى خدامه. بطبيعة الحال داكشي كيبقى على حسب حقوق النشر، راكم عارفين، وحتى احتراما للناس اللي كيتفرجوا، كاين الناس اللي ما كيبغوش يتصنتوا الموسيقى، فحاولت انني ندير صوتي انا ونهضر به باش هكا نشرح لكم اكثر واكثر. كما قلت لكم درت جولة على المحل كامل، وكنشكر بزاف ديال الناس اللي كنت تلاقيت معاهم في المحل ديال عبد الحق. الصراحة الله يجازيكم بخير، لحقاش سبحان الله ملي كتكوني نتيا المهم ملي كيكونوا الناس كيعرفوك انت ما كتعرفيش الناس، كتكوني بحال شي شوية داهشه. انا الا ما عيطتش عليا شي وحده راه ما كنقدرش. المهم كنشوف شي وحدين كيشوفوا فيا، ربما كيعرفوني، ولكن ما كتقدريش انت تزعمي وتهضري مع الناس الا بنادم ما هضرش معاك. كاينين شي اخوات اللي ما شاء الله عليهم اللي كيكونوا كيزعموا، كتجي كتهضر معاك، اختي واش انت هي فلانه. المهم شكرا بزاف بزاف على التعامل ديالكم، على الرقي في الكلام وعلى الدعوات الزوينين. كتحسي فعلا انك كديري واحد الحاجة اللي كتنفعي بها بزاف ديال الناس، والله يجازيكم بخير. حيت غير الكلمة الطيبة كتبقى صدقه، ولو الابتسامة في وجه اخيك فهي صدقه. فالحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا الصراحة على حب الناس صراحة والله. كما قلت لكم انتم كتشوفوا في الفيديو، راه انا déjà حطيت واحد ال post في الانستغرام على هادشي ديال ال finition. انا في الصراحة راه اللي كيديني بزاف هو هادشي ديال ال finition، بزاف بزاف، لحقاش هنا عندنا في بوزنيقه راه عندنا فقر كبير اولا عندنا واحد النقص كبير لهادشي ديال ال finition، ما كنلقاهش بصفة نهائية. كتبغي تخدمي شي حاجة زوينه، كتبغي ديري finition زوينه، ولكن الا بغيتي السلعة خاصك ديباساي من مدينة لمدينة باش تجيبي السلعه. فكنضطر انني بعض المرات غير كنعيط ليه في التليفون. الحمد لله راه كما قلت لكم المواصلات دابا راه موجوده، كيصيفط ليا مع الطاكسي وكنخلص la livraison. هذا ما كان. داكشي ديال ال finition عنده خطير، العقيق بشتى انواعه، الشوكولاط بشتى انواعه. المهم منين تمشي لشي بلاصة وكتلقاي فيها داكشي كامل اللي بغيتي راه احسن حاجة صراحه. وهذا ما كان. هادشي ديال الشوكولا، هادشي ديال الفاكهه، les marshmallows بالالوان، هادشي ديال l'anniversaire اولا ديال البوفي اللي كيبغي يخدم البوفيات، راه كلشي كاين. هذا ما كان. غادي نخلي لكم فيديو اخر. المهم راه عندي بزاف ديال الفيديوهات، كما قلت لكم غبرت واحد الغبرة كبيرة وقلتها لكم في الاول ديال الفيديو. كانت بزاف ديال الطاقة السلبيه، وانا صراحة منين كان ال moral ما كيكونش عندي السوفل بانني تنهضر، ولا ما كتكونش عندي الكانه انني نهضر، الهضرة ما كتخرجش ليا مقاده. فكنفضل انني حتى يكون ال moral مقاد وتكون شوية ديال الطاقة ايجابية باش الانسان يحاول يموتيفي واحد اخر، ماشي يحبطو. كاينين هاد الكريمات الاخوات، راه بزاف ديال الناس خدموا بهم، كيجيو رائعين في ال finition ديال الصابلي وحتى في شي حشوه ديال اللوز. الزبدة كذلك بشتى انواعها عنده. كاين هاد الكواخاده هذا اللي بزاف ديال الاخوات كيقلبوا عليه وكيسولوا عليه. حاجة اخرى تاني بالنسبة لهاد les moules ديال الجرانيت، حتى هما راه عنده اشكال بزاف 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 بزاف. انا صراحة ما عنديش هذا، خديته وخديت وعندي الطويل هو اللي كنخدم به، عندي جوج فقط، ما عنديش لا اكثر ولا اقل، لحقاش الاثمنه ديالهم باقيين شي شوية طالعين، كاين ما بين 90 درهم حتى ل 130 درهم. ولكن هذاك اللي وريتكم اللي داير بحال بلاطو ديال البيض، هذاك زايد شي شوية في الثمن، داك تقريبا واقيلا كنظن هو الغالي فيهم. كان عاجبني، شفت بزاف ديال الناس خدموا به، كاين اللي مونطا فيه بساطل، كاين اللي مونطا فيه شلاضه، كاين اللي مونطا فيه السفه، كيدار بهم les cakes، البسبوسه. المهم شكيلات كيجيو فيه رائعين وراقيين. انتم كما كتشوفوا رانا اختي كتهز كتوريكم الشكيلات، قلت لها نصور انا وانتي شدي. فيهم شكيلات غزالين. كاين واحد الواحد تاني شفتو عنده هذا كتخدمي ربعه ديال الخليط ديال الكيك مختلفة في moule واحد، يعني بحال ديري خليط واحد مثلا وكتقسميه على ربعه، كل واحد كتنكهيه بنكهه مختلفه. بحال هذا هو اللي عندي انا طويل. المهم راه هاد الجرانيت هذا ولا هاد جرانيت ياك، خرجوا فيهم اشكال متعدده. اري ما عندك الله يستر. لله. بالنسبة لهاد الطاوات وهاد les moules العاديين ديال الالومنيوم، داكشي اللي كنا كناخدو شحال هادي راه كاينه شي حاجة جديده. Les motifs ديال الشوكولا مع مريشمات كاينه شي حاجة كذلك جديده، شي motif كاينين جداد. في هاد الوقت اللي انا كندير المونتاج، يعني فاش مشيت انا راه ما كانوش les motifs جداد، ولكن حاليا راه جا الجديد في les motifs ديال الشوكولات. الاخوات اللي كيبغيو يخدموا بزاف ب les motifs ديال الشوكولات ال finition راه كاين. كذلك داكشي ديال les mini tartes و les mini cakes راه كاينين les moules بكميات وفيره. عنده المالح راه كيبيع المالح جاهز، وهذا الشيء ديال السيليكونات وهذا الشيء ديال ال finition كذلك راه موجود. هذاك داير 13 درهم ديال décoration. هذوك دايرين 120. هي واحد داير. لا. يلا شوفي. هذاك الثاني ماشي ماشي. السلام بخير، صحتك مزيان؟ قيصرية. بالنسبة للمشتريات اللي خديت، انا ما خديتش بزاف بحكم انني شحال وانا حابسه الخدمه، يلاه غادي نرجع، فحاولت ناخذ داكشي اللي غادي يخصني. ريتما نبداو ان شاء الله باذن الله عاد نشوفوا شنو كاين. دائما في هادشي ديال ال finition راكم عارفين هادشي اللي كنخدم به بزاف، كنخدم بهاد ال vermicelle هذا، كنديرو بزاف حلوات ديال اللوز، كنخدم بهاد العقيق الرقيق argenté هذا. المهم هادشي اللي خديت doré، وهذا اللي كيكون. مخلط، rose مخلط مع ال pistache والصفر، rose مغلوق و rose مفتوح. وهاد النجيمات هادو كيعجبوني حتى هما، كنديرهم وسط من الشوكولا. الا درت شي شوكولا في هادو في les motifs. بالنسبة les motifs، انا كما قلت لكم راه ما كاينش الجديد، ولكن مهم. خديت هادي عجبتني، خديت هادي ما عنديش حتى هي. هانتوما شفتوا راه كناخذ، ما كناخذش واحد، كناخذ جوج باش كتخدمي ما كتبقايش تلعبي، surtout ملي كتكون شي quantité كثيرة. خديت هذا راه حتى هو ماشي جديد. خديت هاد الوريده هادي كتجي زوينة فوق من غريبات. وخديت هادي حتى هي كتجي رائعة في صابلينيت، surtout الا خدمتي بال pavoné. هادو خديت منها، هادو خديت منها ثلاثة. هذا راه كان عندي وزدت وحده، واحد تحرق ليا. هاد الشكل حتى هو عندي وزدت وحيده. هذا عجبني وخديته، زعمت وخديته، ولكن ما لقيتش المرشم ديالو. قلت نجيبو ونشوف، ربما نطيح في شي حاجة نخلط ندخلها معاه نشوفو كيفاش غيجي. وهذا المهم هاد جوج عجبوني واخا كبار وكيهزو الشكلاط، قلت ندير شي شكيلات الا جات شي commande ان شاء الله. هادو بالنسبة les motifs. خديت هذا ديال الارابيسك البنات، هذا راه جديد ماشي جديد، هذا راه ما عنديش انا. هذا الصغير، النجيمه الصغيرة ماشي اللي عندنا. المهم هذا تا هو كيجي في حليوه اللوز غالبا، ولا في شي غريبة تا هو كيجي زوين. وخديت هذا، خديت منه غير 100 غرام، 100 غرام. هاد الشوكولا هذا راه كيكون غالي شوية وقيله، والله ما عرفت الثمن ديالو شحال. المهم انا قلت ليه دير لي 100 غرام من هاد ال rose هذا بالنكهه ديال الفرامبواز، وهذا كراميل كالبو، هذا شوكولا كالبو. وخديت هذا الصراحة كان عيني فيه من شحال هادي، راه عنده بزاف ديال هاد المولات ديال هذا. ها هو جبدتو، هذا ديال الجرانيت، هذا ديال les boules، راه داير بحال بلاطو ديال البيض. المهم كان عاجبني صراحة، انا شفت بزاف ديال الاخوات خدموا به، ما خديتوش، يلا سمحات الفرصة باش ناخذو. راه موجود في الاسواق، وبطبيعة الحال راكم عارفين المولات ديال الجرانيت راه اشكال وانواع، راه وريتكم الفيديو. المهم انا خديت هذا. حتى لهنا الفيديو ساله، انا بينت لكم المحل ووريتكم شنو خديت من عنده. يلا الحبابات خليت لكم الراحة، والسلام عليكم.